السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد قناة اي اس دي او اكس جيم. اليوم فيديو جديد Clash Clans وتحديث الاخير. التحديث الاخير اللي هو اجاك بال new. هنا عندك يقول لك ال freeze spell، طبعا نبدا من الاخيره. ال freeze spell ما ياثر على الجنود، طبعا راح ياثر على الجنود الجوية او يعني يجمدهم. المهم، الشيء الثاني، ال lava hound ما راح ياثر بالدفاع نهائيا، يعني ادعمون ال lava hound بالحرب نهائيا لان ما راح ياثر على الدفاع الجوي، عفوا. Attack troops، المهم هذا المهمات. الشيء الثاني اللي هو شرحته قبل بهذا بالفيديو السابق، انه السبيلات تقدرون تروحون تشوفوهن. اما السور فشرحته، بس هنا راح اوريكم شيء عملي مرة خرافي. نجي ل top players ونشوف السور. okay، النت شوي ضعيف وننتظر. okay، نروح هذا الاخ، شنو هذا؟ ارفع عالم، حلو. okay شباب، هنا عندك هذا، مثل ما تشوفون هنا عندك هذا السور مال level 11 صار بيه جماجم. okay شباب، ضافوا السور اللي هو هذا السور، شوفوا هذا السور اللي ضافوه، سور مرة خرافي. مثل ما تشوفون هنا، طبعا هذا النوفن الباركسات، طبعا هذا دولة العالم. السور زاد دولة 25 قطعة سور، اللي هو هذا الشيء الجديد وشكل السور اللي يتغير. okay، مثل ما تشوفون هنا عندك هذا ال wall وهذا الاركان، مثل ما تشوفون اركان انه بيهم جمجمة تطلع من حلقها بركان. okay شباب، حمم بركانية. okay، هذا كل ما بالتحديث. لا تنسوا تضغط like، لا تنسوا تضغط like، subscribe، وتشيك على الفيديوهات السابقة للتحديث. في امان الله.